اكسل يعتبر من البرامج اللي هي مهمة جدا في حياتنا دلوقتي، خصوصا حياتنا العملية. مفيش شركة او في مجال ما بيشتغلش بالاكسل، ودي من متطلبات اي شركة ان انت تكون لو انت حابب تقدم شغل لازم تكون بتعرف تشتغل على الاكسل. وفي بعض الجامعات كل شغلها بيعتمر برضو على الاكسل. طيب في حاجات في الاكسل معينه زي شورت كاتس وتيبس معينه كده، احنا لو استخدمناها ممكن تسهل علينا الامور دي وتقدر تخلي الشغل بتاعنا اسهل ووقته اقصر واسرع وانجاز كبير جدا في حياتنا. ان شاء الله دي السلسله الجديده تيبس اوف اكسل. اتمنى ان هي تعجبكم ان شاء الله وتدعمونا فيها، ونخش بقى على الجهاز عشان نشوف احنا هنعمل ايه النهارده. زي ما قلت هنكتشف بعض الحاجات اللي في الاكسل اللي بتخلينا نقدر نتحكم في شغلنا ونقدر نخلي شغلنا بطريقة سهلة، واتمنى ان شاء الله ان هي تفيد الجميع. احنا مثلا عندنا قائمة زي دي فيها بعض السطور هنا مش مكتوب فيها حاجة، يعني مثلا عندنا رقم 3 رقم 15 رقم 20، الكلام ده مش مكتوب فيهم حاجة، فطبعا ده كشكل مش مظبوط. طب ازاي انا عايز امسحهم كلهم في وقت قصير؟ كل اللي بعمله بحدد الجدول كامل اللي انا بعمله، بقوم جاي محدد الجدول كده زي ما احنا شايفين. بعدين بقى بنكتشف حاجه جديده جدا او حاجه جميله جدا في الاكسل، اسمها ايه؟ في الفايند اند سيلكت جو تو سبيشال. جو تو سبيشال اظن ان احنا ما بنستخدمهاش كتير يعني. هنختار منها بلانكس اللي هو الفاضي، يعني بمعنى الفاضي. هتقوم جايه محدد لنا البلانكس. طب ازاي ان انا اقدر امسحهم كلهم مره واحده؟ كل اللي اعمله خالص شورت كات بسيط جدا على الاكسل، هو كنترول ماينس. هيجي لي الخانه بتاعه ديليت، اقول له انتر رو، ويبقى كده هم اتمسحوا. دي اول تيبس معانا، تيبس سهله جدا ومفيده ان انت بتخلي التنسيق بتاعك كويس في الاكسل. تاني حاجه هنعملها البلانكس. يعني مثلا عندنا برضه نفس الفكره، الليسته دي فيها الفون اكستنشن هنا مش باين، في ارقام كده مش موجوده، فانا عايز اكتب مثلا ان ايه زي اللي هو مش موجود يعني، او زيرو او اي حاجه. برضو نفس الفكره، هحددها كلها. بعدين هعمل برضو فايند اند سيلكت، واعمل جو تو سبيشال، وهختار بلانكس عشان تحددهم لي كلهم زي ما قلنا. فالبلانكس، طب انا اعمل مثلا هكتب كده ان ايه، طب انا عايز اكتب ان ايه دي في كله، اعمل ايه؟ برضو شورت كات بسيط جدا اسمه كنترول انتر، يقوم جاي مكتوبه لي كده في كل الخانات البلانكس عندي تطلع فيها كنترول ايه. دي بالنسبه للفايند اند سيلكت اللي هي جو تو سبيشال، من الحاجات المهمه جدا اللي احنا بتسهل علينا في الشغل. هناخد حاجه جديده جدا، ما اظنش ان احنا معظم الناس ما تعرفهاش عنها، حاجه اسمها الكاميرا تول. الكاميرا تول دي ان انا عباره عن ان انا مثلا عندي تقرير معين ل 2018 و2019 و2020 مثلا، اللي هو السبلاير بالانس، ماشي. طب انا عايز احط السبلاير بالانس ده في صفحه واحده، الثلاث سنين في صفحه واحده. ممكن اعمل ايه؟ ممكن اسهل حاجه خالص، انا جاي اعمل كده واخد كنترول سي، كنترول سي، واقوم جاي هنا داخل على هنا، واقوم جاي عامل هنا كنترول في راح فين، كنترول سي، وهنا هنا في اي حته اخد كنترول في، يجي معايا الموضوع مظبوط تمام. دي مش اللي احنا عايزين نقوله. اللي احنا عايزين نقوله ان انا عايز اخدها كشكل، مثلا ان انا بعمل ان هي هتبقى صوره. في حاجه كويسه جدا في الاكسل صراحه. خلينا نمسح بس دي الاول كده، ونعمل كنترول زد. ايوه تمام. هنشتغل عليها هي الكاميرا تول. هنخش من هنا على المور كوماندز، ونختار من هنا مش البوبيلر، هنختار من هنا all كوماندز. بعدين ننزل كده على ايه، السي اي كاميرا، فين اهي الكاميرا، نضغط على دي كده ونضغط اديت ونضغط اوكي. حلو. هنيجي بص هنا نلاقي علامة الكاميرا زاد ظهرت هنا قدامنا بالموضوع ده. كل اللي بعمله بحدد دي كده واقوم جاي ضاغط عليها كاميرا تول، وبعمل هنا واضغط هنا، اعمل دراج كده او اي، او اضغط اي حاجة تظهر معايا كده، تيجي معايا اكنها صورة زي سناب شات كده او سناب شوت.
او اللي هو سكرين شوت اللي انت تاخد فيه. طب واحد ما يقول لي ما انا ممكن اعمل كده في اي حاجه. طب خلينا احنا عملنا كده في 2018 وهنعمل كده برضو في 2019 عشان اقول لك الفرق بين من دي وكل الفرق بينها وبين السناب شوت العاديه اللي انت بتاخدها في اي مكان تاني. تمام. هقول لك انا بس نخلص كده ده 2020 كمان اهي. حلو. انا عايزك بس تاخد بالك من الارقام عشان خاطر دي هتفرق معانا جامد. احنا حطيناهم همت التلاتة وخدت بالك من الارقام بتاعتك. هنا النايك في 2018 كام؟ 985. لو انا جيت هنا عند 985 الف في النايك هنا وعملتها مثلا مليون، عملتها مليون. تمام. هنخش عدي في الحته اللي احنا عملتها هتلاقيها اتغيرت لمليون. الميزه هنا في الكاميرا تول بقى ديت ان هي بتغير عامله زي الهايبرد لينك كده، ان انت واخد لينك لو انت جيت على اي رقم تاني مثلا في 2020 هنا مليون 500 خليتها هنا مليون و300 في زارع، هتنزل هنا تروح على التقرير بتاعك تلاقيها ظهرت معاك مليون 300. ودي ميزه كبيره جدا في ان انت تسرع عمليه التقرير بتاعتك وتكون رابط كل حاجه ببعضها. اخر حاجه هنقولها في هنا في ان انت ممكن تعمل ربط بين التكست بوكس لينك. يعني مثلا انت عايز تكتب حاجه في البوكس ده بس تكون مربوطه بخليه تانية. هنعمل ايه مثلا؟ بسيطه خالص. هنعمل انسيرت تكست بوكس هنا وهنقوم جاي مثلا عاملين هنا كده ده واحد. هنيجي بقى هنا في الفورمولا بار هنكتب هنا بتساوي مثلا وليكن اي واحد. طب هنا اي واحد ما فيهوش حاجه فعشان كده ما ظهرش حاجه. طب انا لو جبت هنا في مثلا في الاي واحد ده كتبت مثلا امبلوي مثلا الموظفين، تيجي تكتب هنا شلتها وكتبت مثلا كتبت ايه مثلا ادمنز تظهر معانا هنا. فدي عملت انا ربط للبتاع ده. ممكن بعد كده اعمل مثلا لدي هيدن عشان ما تبانش ويبان معايا اللينكد تكست بوكس وبس هو المربوط معايا. اتمنى حلقه النهارده تكون بسيطه وخفيفه واشوفكم على خير ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بس قبل ما تمشي شير ولايك وسبسكرايب. السلام عليكم.